السلام عليكم مشاهدينا الكرام، تلاميذ السنة الثانية متوسط. اليوم غادي نديرو أضخم مراجعة للفصل الثاني للفرد لتلاميذ السنة الثانية متوسط. أحبابي إن شاء الله تكونوا ملاح وبصحة وبعافية وبخير. نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ومتنسوناش بدعائكم. نتمنى توفيق النجاح. ولادي الأعزاء، زيروا رواحكم من الفصل. اللي ما تحصلش الفصل الأول على نقاط جيدة، أتمنى هذا الفصل يتحصل على نقاط جيدة ويفرح روحه ويفرح والديه. واللي تحصلوا على نقاط نتمنى لكم نقاط أكثر. نتمنى النجاح والتوفيق ولادي الأعزاء، تلاميذ الأعزاء. اليوم غادي نديرو تمارين على الدروس اللي درتهم في الفصل الثاني. نديرو مراجعة، أضخم مراجعة، وإن شاء الله تفهموا ولادي الأعزاء. فرنسي مش حاجة صعبة، بزاف راهم يعانوا منها. نعطيكم التمارين اللي يطيحوا في الفرد واللي يشبهوا لهم وبالك يطيحوا هما. مهم ولاد الاعزاء، غادي نحلوا التمارين اليوم معكم ونشرحوا الدروس اللي ماكمش فاهمينهم، ونتمنى لكم بالتوفيق والنجاح. وما تنساوش قبل ما نبداو الفيديو ديروا لنا جيم، كليكوا على جيم قبل ما نبداو الفيديو. هاي جيم كليكوا عليها وديروا لنا جيم ولايك وابوني وضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد. نبداو ولادي الاعزاء، نبداو بسم الله. نبداو بالتمرين الاول. exercice: retrouvez le valeur des présents de l'indicatif dans les phrases suivantes. معناتها الفيرب valeur قريتوه في الفصل هذا. لو valeur présent de l'indicatif عنده لو valeur تاعو. كاين لي valeur قريتوهم هما ثلاثة. هنا نستخرج قيمة الزمن المضارع من الجمل الآتية. معناتها قيمة le valeur de présent de l'indicatif قريتوهم هما ثلاثة. غادي نبداو بالجملة الأولى. علاء الدين découvre à l'heure la lampe, la prend et revient. هنا علاء الدين تبان كقصة، حاجة كتشوفوها sur سي هنايا هذه راهي قصة. كتشوفوا يهضركم على قصة ديريكتومون، هو لو فالور تاعو هنا لا ناراسيون. لو فالور تاع هنا لو بريزون دينديكاتيف هو هنا بريزون. هنا découvre, prend, vient, revient. هادو راهم مصرفين بريزون. لو فالور تاعو كتشوف قصة، عرف بلي لا ناراسيون. هنا لو فالور تاعو ديريكتومون تكتبلو لا ناراسيون. ان سو مومون، في الوقت هذا لي جوور s'entraînent dans le stade. معناتها لي جوار راهم يترينو في الستاد. هنا شو لو فالور تاعو. هنا لو بريزون دو لونسياسيون دو لينونسياسيون. معناتها لو فالور دو لونسياسيون في هاد الوقت الحالي ولا مومونتاني. يا نقولوا هادي يا نقولوا مومونتاني، ما بغيتو ولادي قاعد. معناتها هنا اون سو مومون كيقولك في الوقت الحالي، ما تيكون يهضر على الحاضر. في الوقت الحالي معناتها هنا دو لينونسياسيون ولا مومونتاني. chaque matin je prends le chemin d'habitude. هنا على نقولوا هما أربعة قريتوهم. لو بريزون d'habitude تاني ماشي ثلاثة، عفوا كاين أربعة لي فوالا. لو بريزون d'habitude ولا لا ريبيتيسيون. لو chemin de l'école chaque matin، كل مرة نأخذ الطريق إلى المدرسة. كل مرة chaque matin je prends la chemin de l'école. هنايا le présent d'habitude معناتها عادة ديرها كل يوم، ولا لا ريبيتيسيون. هنا قال كل مرة شد الطريق اللي يكون. معناتها هنا لا ريبيتيسيون ولا لا présent d'habitude. معناتها شاك ما حاجة تتعاود دائما تعاودها، معناتها هذه نقولوها ماشي كيما هنا اون سو مومون. هنا في الوقت الحالي. هنا تقول لينونسياسيون ولا مومونطاني. في الوقت الحالي، في الوقت اللي راك فيه شاك دير. بصح حنا كل يوم دير ديك الحاجة معناتها نقولو لو بريزون دابيتيد ولا لا ريبيتيسيون. روحو. La drogue est un produit nocif pour la santé. لا دروغ هي لا دروغ كي برودوي منتج مضر بالصحة. هذا منتج مضر بالصحة. هنا هذه فيغيتي جينيرال، ان فيغيتي جينيرال. هنا ان فيغيتي جينيرال.
la raison du plus fort est toujours le meilleur. المنطق القوي هو دائما الأفضل. La raison du plus fort معناتها المنطق القوي est toujours la meilleure. معناتها هنا un vérité générale حقيقة علمية. vérité générale هي حقيقة علمية. une vérité générale حقيقة علمية. لا دروك تاني حقيقة علمية. مهم مشاهدينا كان هذا لو فالور كي يقولك هي لو فالور دو بريزون دو لانديكاتيف هي تقولو شوف على حسب الجملة. إلا كانت قصة ما القصة نقولو لا ناراسيون. إلا كنت في الوقت الحالي اون سو مومون يقولو يا لو بريزون دي لينونسياسيون عفوا ولا لو بريزون دو مومونتاني. وإلا كانت حاجة تتعاود لا بريزون دابيتيد ولا لا ريبيتيسيون. ولا كانت حقيقة علمية تقول ان فيريتي جينيرال كيما هادو زوج اللي درنا عليهم أمثلة. نروحو لإكزارسيس نيميرو 2. Place les mots soulignés dans le tableau ci-dessous. هنا نبلاصوهم هنايا. نبداو بالجملة الأولى. Les enfants avançaient en marchant prudemment. هنايا les enfants avançaient en marchant. هنايا هاد الفيرب وراه. هنا الفيرب جاي على حساب adjectif verbal. هنا عطانا adjectif verbal ولا مشتق من الفعل ولا participe présent مساعد المضارع ولا جيرونديف هو اللي نصيبو فيه اون. كي نصيبو اون نعرفوه بلي جيرونديف. كي نصيبوه يبدا ب اون ان. داك نبداو بالجمله الاولى. مارشون معناتها هذا مارشي تسمى هنا نديروه لادجيكتيف فاربال. لادجيكتيف فاربال مشتق من الفعل صح. مارشون راني دايره سوفرون. عفوا هنا نقولو سوفرون. معليش الجمله الاولى تكون بسوفرون معناتها سوفري ولا مارشي كذلك. ليكزومبل تاع مارشون ثاني يجي لادجيكتيف فاربال. نروحو لو فوايون. هنايا الفيرب فوايي راه في بارتيسيب باسي. هنايا معناتها مساعد المضارع. هنا فوايون نديرو في البارتيسيب بريزون. بارتيسيب بريزون هنايا عفوا ماشي باسي بارتيسيب بريزون. هنا نديرو فوايون. و جيرونديف سوفرون. سوفرون يجي هنايا. هنا سوفرون كذلك تجي هنا. و مارشون تجي هنايا. مارشون نعطي زوج جملة. مارشون نعاودو نقولو لي زونفون. هنا انفون هذا لي زونفون هذا ما سطرتش عليه معناته جيرونديف. نديرو هنا اللي يبدا ب ان نديرو في الجيرونديف. اي كلمه تبدا ب ان نديروها في الجيرونديف انفون. وهنا لي زونفون مارشون. مارشون تاني كذلك تجي هنا مارشي. هنايا لادجيكتيف فاربال. لو فوايون. فوايون ها مساعد المضارع بارتيسيب بريزون. ها فوايون يجي هنا. والجملة الأخيرة لو ليو سوفرون. سوفرون تجي هنا لادجيكتيف فيربال مشتق من الفعل. هذا هو سوفري مشتق من الفعل سوفري. Exercice numéro 3. Mettez les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif كتعرفوه وتعرفوا الترمينيزون تاعو. أنا premier groupe deuxième groupe و troisième groupe. تكونوا عارفين القاعدة. Un jour le lion un jour le عفوا un jour le rencontrer نصرفوه تتولي rencontre. نقلعو الار وتولي رونكونتر. هنا هاك تصرفو رونكونتر ماهيش باينه نعاودو نبينو هذا رونكونتر. هنا نقلعو الار تاع دا رونكونتر. نقلعو ار ونديروها رونكونتر كيما هاكا ولادي عايز رونكونتر. نروحو لا فراس الزوجه. لو بيشور اي سا فام. لو بيشور اي سا فام هنا راهم زوج معناتها تولي إلا فيك اس devenir riche. هنا شتولي deviennent ماهيش باينه نعاودو نبينوها لك deviennent انتي deviennent nous allons tout au cinéma pour nous détendre. هنايا nous allons شتولي nous allons اي وينا
les enfants choisir. Deuxième groupe باش تقولوا les enfants choisissent. I 2 S E N T E N T هنا لا ماشي باينه E N T choisissent تولي كيما هكا توجور لور جور. هنا vivre شتولي في لا تولي إل ترجع لإل. هنا في vivre يولي في. exercice numéro 4 relié par une flèche لي synonyme. هنايا أنا عطيتكم كلمات ومنها نعطيك السينونيم نتاعها نتوما ديروا انا مجاوبين عليها نظرا ضيق الوقت. هنا فورت معناته قوي. هنا ورا هي كلمة اللي تعني فورت. ورا فورت معناتها روبيست. روبيست قوي معناته روبيست. فور ديما روبيست لماش باينه ها فور ديما روبيست. شيرشي معناتها واحد يبحث يحوس. شيرشي معناتها فوي فوي فوي. هاي شيرشي يجي مع فوي هذه يجي مع هذه. هنا واحد فرحان ولا سعيد شنقولو ولا مبتهج نقولو جوايو جوايو. كوراجو واحد شجاع كوراجو شنقولو اوداسيو اوداسيو نجي مع هذا اوداسيو. ليبري ليبري يحرر ليبيري عفوا ليبري ماشي ليبري. ليبيري معناتها ديليبيري. شوفوا هنا كي يقولكم ديروا لي سينونيم فيرب ديروه مع الفيرب كيما هنا على زوج فيرب شيرشي وليبيري. ليبيري معناتها شيرشي وليبيري يجي مع زوج لي فيرب اللي هما هنا. انا فاني نعطيكم زوج ديليفيري وفوي فوي. هنا كتسيبوا هنا الفيرب كيقول عطيني الفيرب تربطوا مع الفيرب والادجيكتيف مع heureux joyeux courageux audacieux. وهنايا فور معناتها روبيست. هنا كيكونوا لي زادجيكتيف نديرو مع لي زادجيكتيف ولي فيرب مع لي فيرب. هذه النقطه الاولى اللي تفهموها قبل ما تربطوا. كي تسيبوا لي فيرب حوسوا على لي فيرب اللي هنا تعرفوا بلي لي فيرب اللي يجوا كيما هنا شيرشي تجي مع فويي وهنا ليبيري تجي مع ديليفيري. هنايا هذه هي. هنا كي يقولكم ديروا لي سينونيم معناتها كي تقولوا ديروا لي سينونيم تقولك ربط شوف الفيرب لاستو فيرب فعل ربطوا مع الفعل والصفه مع الصفه. هذه هي. نروحوا هنايا نعطيكم تام دي زيكزامبل على تروازيام جروب بزاف يعني تروازيام. كي تسيبوه يكمل ب ار او لي تيرمينيزون تاعو تولي كيما هكا كيما متر je mets tu mets il met nous mettons vous mettez il avec s ou avec s met. هذه الاولى. كاين اللي يكملوا بالدغ لي تيرمينيزون تاعهم تولي دي اس مع تي دي اس مع ال ال دي مع النو او ناس مع الف او زد مع ال افيك اس و ال افيك اس انت. دونك نعطيكم اكزامبل لتر كيما نقولوا vendre شتولي je vends tu vends il ou elle vend nous vendons vous vendez il avec s ou elle avec s vend. sauf les verbes on هذه اللي كلهم كملوا بالدغ درنا لكم لي زيكزامبل واي فيرب يكملوا بالدغ نديروا دي تيرمينيزون. sauf les verbes en endre ولا يندر ولا oindre ولا soudre. هنا هادو comme craindre peindre et soudre joindre que eux suivent la règle générale. je معها s tu تساوي s il ou elle نديرو terminaison t nous وناس vous z il ou elle avec s نديرو انت. نعطيكم exemple joindre je joins tu joins s s il joint t nous joignons joignons vous joignez il ou elle avec s joignent. les verbes pouvoir ou vouloir voler se terminent à l'écrit je بالx. شوف vouloir ou pouvoir ou valoir pouvoir ou vouloir ou pas valoir عندهم هذه terminaison pouvoir ou valoir ou vouloir pouvoir vouloir valoir. je مع x مع تي x مع il ou elle t مع nous وناس مع الف او زد مع il avec s ou elle avec s ان t. donc نعطيكم exemple vouloir je veux tu veux il veut nous voulons vous voulez il avec s ou elle avec s veulent. معناتها pouvoir و تقولوا je peux tu peux صرفوا نفس القاعدة طبق عليهم نفس القاعدة. les verbes ouvrir ou le cueillir se terminent au présent comme
لي فيرب دو بروميي جروب هي أفعال المجموعة الأولى، نصرفوها كوم لي بروميي جروب، معناتها كيما نصرفو في البروميي جروب، جو معاه الأو، تي معاه أو اس، إل و ال أو، نو وناس، فو أو زد، إل افيك اس و ال افيك اس، أو ان تي، كيما هنا جو كويي، tu كويي، أو اس، إل كويي، نو كويون، فو كويي، إل افيك اس و ال افيك اس، كويي. ها وين تيرمينو درنا عليهم مثال. لي فيرب دو بريزون عفوا لو فالور، دوك ندير لكم لو فالور دو بريزون دو لانديكاتيف، لو فالور تاعو قبل درنا في التمرين الاول درنا عليه اكزرسيس، دوك نعطيكم لو فالور معناتها لو فالور دو بريزون دو لانديكاتيف اللي شرحناه في التمرين الاول، دروك رتبتهم لك. لو بريزون دو فيريتي جينيرال، لو بريزون دو فيريتي جينيرال معناتها حقيقة علمية، لا تيغي روندر معناتها لا تيغي روندر، لا تيغي روند هنا راهي حقيقة علمية، لا تيغي روند، لا تيغي روند معناتها حقيقة علمية. لو بريزون دو انونسياسيون هي الحاجة اللي تكلم عليها في اللحظة كيما قلنا الساعة، جيكسبليك كيما دروك مانتونون جي اكسبليك لو لوسون، دروك راني نشرح في الدرس، مانتونون جي اكسبليك لو لوسون، هنا راهي دينونسياسيون دي انونسياسيون، راني في هذا اللحظة راني نشرح في الدرس. ولا تيغيغون معناتها حقيقة علمية، الأرض دائرية الشكل، لا تيغيغون الأرض دائرية الشكل، هذه حقيقة علمية. ودروك في اللحظة جي اكسبليك لا لوسون معناتها مانتونون كنسيبو مانتونون معناتها في ذي اللحظة جي اكسبليك لا لوسون، معناتها هذه لو بريزون دي انونسياسيون. وهنا لو بريزون دو ناراسيون اللي يكون يحكي حاجة، يكون يحكي جو رون سيت استوار بلي فيفونت، جو رون سيت استوار بلي فيفونت. هنا ان جون برينس se promène dans un jardin. Se promène dans un jardin عفوا. Un jeune prince se promène dans un jardin. هنا يهضر لي على الأمير راهو يتجول في الجاردن، معناتها هذه كتسيب قصة تقول بريزون دو ناراسيون، كتسيب حقيقة علمية تقول فيريتي جينيرال. فيريتي جينيرال كيما درنا درنا دائرة الشك، كي تكون حاجة في الحاضر نقولو دينونسياسيون، بريزون دينونسياسيون. وكما درنا في التمرين الأول نرجعو للفالور معناتها هي قيمة الزمن المضارع، كما علاء الدين هنا ديكوفري قصة نقولو ناراسيون، وعندنا لو بريزون دي لونونساسيون معناتها ولا مومونطاني في ذي اللحظة اللي رانا فيها، ولو بريزون دابيتيد اللي تتكرر كل يوم شادير، ولا لا ريبيتيسيون عندنا هذه ثلاثة. ورابعا عندنا فيريتي جينيرال. هادو ربعة هما اللي قريتوهم تلاميذي أعزائي تلاميذ السنة الثانية متوسط. ركزوا على الدروس اللي درتهم هما سينونيم، دوك درنا عليهم تمارين، ودرنا على لو فالور دو بريزون لانديكاتيف قيمة الزمن الماضي المضارع، ودرنا درنا قيمة الزمن المضارع هو لو فالور دو بريزون لانديكاتيف. درنا لي سينونيم، درنا لادجيكتيف كاليفيكاتيف، كاين لادجيكتيف فاربال بارتيسيب بريزون مساعد المضارع، درنا جيرونديف. جيرونديف قلنا بلي كنسيبو اون كيما اونفون، تما نعرفو بلي جيرونديف. بارتيسيب بريزون سيبو الفيرب داي منو كيما فوايون، و تسيبو لادجيكتيف فاربال تسيبو ادجيكتيف داينو من الفيرب كيما سوفرون و مارشون. مشاهدينا الكرام، كان هذا شرح الدروس المراجعة عامة، أضخم مراجعة للسنة الثانية متوسط. وهنا درنا لي سينونيم تاني تبطهم، وهنا كيكون صفة تبطها مع صفة، كون فيرب تبطها مع فيرب. ودرنا لو بريزون تيرمينيزون وقت دو تيرمينيزون دو بريزون دو لانديكاتيف. ودرنا تاني مراجعة بريزون دو بروميي جروب، تروازيام جروب في البريزون، دي بروميي جروب و دوزيام جروب ساهلين درناهم قبل. اليوم درنا على تروازيام جروب، درنا لكم دي فيرب لي شفتوهم دروك. مشاهدينا الكرام، ما تنساوش تدعموا القناة وديروا النجام وابوني وضغطوا الجرس ليصلكم كل جديد. ونعاودوا نوريكم الدروس. وقفوا الفيديو كتبوا تمارين هاوين اللي شرحناهم دروك، هاوين لي فالور، هاي الصفحة الأولى اللي شرحناها دروك. إن شاء الله تكونوا فهمتوا.
هنا رانا مع لو فالور دو بريزون دينديكاتيف، وهنايا نصنفو الجمل في الجدول اللي قلنا عليه. ها وين الجدول، adjectif verbal و participe présent جيرونديف. الخانة الأخيرة هي جيرونديف لما يشمل باينة. وهنا مات لي فيرب بريزون entre parenthèses بريزون. ها هي وين لي فيرب اللي درناهم، معناتها هادو سهلين تكونوا حافظين القاعدة ديرهم رواحكم ولادي الأعزاء. ها هي هادو اللي غادي يطيحوكم في الفروض، معناتها ما غاديش يطيح لكم حاجة ما قريتوهاش. وهنا تربطوا لي سينونيم، وهنا لي فيرب اللي قلت لكم عليهم تيرمينيزون تاعهم اللي حافظوهم تاع تخوازيام جروب. وقفوا الفيديو وكتبوا الدروس تاعكم. دي زيكزامبل، ماذا بيكم وقفوا الفيديو وكتبوا الدروس، كتبوا دير المراجعة وراجعوا مليح، ونتمنى لكم النجاح. من بعد نديرو ثاني نماذج فروض، نطلع لكم الفيديو تاعهم. غادي درت لكم المراجعة. مشاهدينا الكرام، نتمنى لكم التوفيق والنجاح. نلتقي في فيديو مقبل ان شاء الله. مع السلامة.